أما بعد يا دكيفني كيف تجد لذة الصلاة ميكمتي مئة صلاة أغرتا نمو يا دخيتين وانقبابا دبتو ديما ركعة كرة دبتين سنبو دا خطبة بودا خيستي بكجا صلاة خنخيسا قلبي لان يا دان جياتكم وانقبابا توكو توكو خيتين أمانا ربي ستياتو أكاتي قدين ربي خيتيتي قجتو أكاتي حالة قدين ربي خيتي ستقاماتهن فول ربي خيتي دابتو بفكسي رجيراته سنرتك جزاء ربي براركت أكسي اتيادي نرجيفت دري جلقبا بكر راخويا دري جلقبا أذان الراخاجا أذان الدورة كزي دقيسو لا نمو هندي غيسو تكوتو كنا يرقسا أذان الدورة كزي دقيسو يامين يوم القيامة يادتيا حديث بخاري وديسي يا فلان ابن فلان يا بلو المبلو خوتو غر ربي خيتي جانين يامين غافسيتي يادتيا أكناني أواتي هقاني في أذانك إبالي هقو ودات ودو إيسا خيزت إبادة فين قد شعور ملا يادسي دقام خنا وادلك أذاني أكسي سوسو قبايا يامين غافسي سيادة جيسي أنقسم الجلال أبدا ودو الدبرتا ودو خنا جزي ودات فدائن إيسا تجريان چمين درجة إني قبو دلي فولا بوسيان دلي حركة بوسيان دلي ميلا بوسيان حديث كسدو مسلمي وديس أتي هقو وداتو ودو خنا خيسة تياداني هقا فولا ديتوس دلي فولا بوسا خنا وجيني حركة خاني كو جرتوس قلبي دانا كسي فسرو جرتا ياد قلبي خيتي خنا وادا لغا بيخ أچي دلقو جرا نوجي جرات فرديفت هقو فولا ديتو دلي فولا بوسا يان أكس جتان أكس جتان ديتا لال سيف وانقمني يقو مالي ني وداتا مالي يادني خي خنجر خن صلاة خنا لافزة آدي يقودا نقو ما فيا وان قدن قدا وان نقو ما فيا قدا نبي إبادة إيقل تجد أكنا لالفتين فوتي قزي فولا ريتو دلي كنا بوسيان فسرتين حركاتيس دلي حركات بوسيان خميلة خكنا ودوني خي كسب أمت ذكري ودو الرجع أنجته بردلي أرامي في درو طلب دبكت مني خصلاة دران دلقة جروون صلاة كيسا نبوساتي والد دربوتين جروبه خورا طلب ولي تركه هني أكسب أفه أما مسجد سيني صلاة سينو فيها الله أكبر كي درا تذكر أظمتا من تقوم بين يدي قدنا إذا فولا سات أبتو ديمتو يادا بوبا أو قلبي تيتيف يادا كسيخني أكسي فكني تيت برغاني كن فولا ربي تين أبتو ديما أكتاتو أبني سنبودا أتي غنا أبتو چالميني جبان إنو ما سينفني عمري تيتي أبني كنا توكو غافا مكة جيبو أكي جيبان بغي حكومة قبابي كن مير يو آخرات آتي مالي بكي غنا دابتو داف هفته نما جرتي جي دغاسات نما سن هنگمتي ياد ربي غيان نرجع اگر دي لال وني سي دغامو کو اتي ميتنا بودا بكي غنا اتي دابتو تيس چالميرا ميسو ما ففي نما هفي وهم فارفماتو ابو برغان رابن وجين ولي يجري برو امو انرا يا بوليزو برجع بكربين هم بيه أسيفياس جرا يو بكتينة تاتي نهافي بكت أبتو جرتو بيهو أكاسيني كجت الله أكبر جت ربين هندر بدتي خبر ربين هندر بدادا الله كبير هوجا كس جتوسن ربين بدتي سيجو جتشا خي ربين بدتي جوسن wanni biroo khijib siisu akkas khaysan arkamne bo aduganim ni qamni khay kan jinne hayye akkasi walin qabdala qibla garagalta hokku qama khay khara qibla garagalchiti qalbi te qiblan qalbi te ti gara arshi aha qama nakad deebiyati ya dangara rabbi deebiye chuwar akkasi wal qabsifta hokku Allahu akbar jikan hokku qama khay deebisi akkan
قلبي قبلة قلبي تيا أكيتوني ابن القيم رحمه الله أكد أمنه يو قبلة راجرة قال سلام نجرت قلبي تيا خرا ربي رايو غربي روجي راته خرا है इसन रागर गलते सलाम निंजिर रेकस इत्तीमी खुम किबला कामाती खुम किबला अलबीती अल्लाह अकबर अखनंजी हाय फातिहा से नम्मा सलात रहेगी जो दखन गोता कबर फातिहा कराता हदीसा तो को मुस्लिम है ओदेस किया कसम तो सलात बैनी व बैन अब्दी सलात इद्दुती या fi iddu gabrichiyyatin qode je ja rabbi nifasarta atimma hadisa muslim odees akiyatu gu salat akka haraan dheeran waati kumanamni harraa qabatu yeeti amma qofa qabatami salata khaysatti illee formii tana photocopy hafteetuma akkanuma daleedhatuma haya alhamdulillah ode manojiji alhamdulillahi rabbil alamin ji hikanisa faru rabbi iftaada rabbi alamatif jenna akiyu jarabbi gabricha kasjeesani hamidani abdi gabricha yana farsi yaaya ana makamin jaga akuman alhamdulillah rabbil alamin salat khaysiyati rabbi gabricha yana farsi jee rabbi kana jee akana jee jaan alhamdu afani jeeti rabbi kana jee الرحمن الرحيم أثنى علي عبدي فارون الرلميزي مالك يوم الدين موتي بيا غلطا جناني مجدني عبدي قبرت خينا قدسي إياك نعبد وإياك نستعين سمقفا قبرنا سمقفا غرغار سفنينا هذا عهد بيني وبين عبدي قل بايلما نافي قبرت خينا يدوتي نمالي خبرو قبرو قبورتي نمالي خبرو تنغرغار سفتو قبورة نافي سيدوتي بايلما جاء ربي أنا ما أوفاتي من القيم كنيا وهي كتابة لذة الصلاة 100 صلاة كم قرت جو جلت كيو وانبرو في الراتبيسيات خربين قبرتي يا أكنا جاءجو هي خربين أكنا زينجو أتيهي سجرتا قراءة أفانيني قراءة قلبي ربين أكنا جي أسرت كنا جاء أكنت كنا جاء بكسم سبوتة ما تشي أول شو ربدي أشول تاعت صلاة تغيس إيران سيدي بيأكسيقل الحمد لله رب العالمين ترى دراك زي جت كم جت ربي نكجو وقعت كزجت قبرت خيّن فارس يا هاي أتي أبلو ندبته جي أبو أبوليزه بلو تي ندبته جي أتيا هذا كذي برا ببو مقدسنا هي मैं अनुमान का बामू बलू नदुबते ला अना कने नामी रब्बी ने किए अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन गबिचरी नहासी الرحمن الرحيم فارون رد لميسي مالك يوم الدين قبيتري ينقدسي إياك نعبد وإياك نستعين خن أهدئنا في إسعد التجي أن أوفاتمان أكسجا أوفاتين يا دكسي بوبا علاسا رمدي تنان كناف أفان النينجا قالين كن نملا ما بكر قاما في قلبين جا مانين قاما في قلبين جا جلو وجه جلا كور هوغان أكنجي خنا أكست إيسا جنيما إهدينا جنيه إهدينا خنا أتش ونجرهن هذا خن حق ربي ربي فارس جريا أسير أتشي غير الجديدي إهدينا أسي أتشي خن قود قبل تخيات جاجل إبرة بونا فارس جرا أسي أتشي مو هاجنا تيمتي جتة كودا تيما حديث مسلم صلى الله فاتحة ربي بكلام باسيا هنگي تو كوخا ربي تيجا نوجيا هنگي تو كوخا ربي تيجا هنگي تو كوخا قبل ربي تيجا أكنيتو هنگي إهدينا قوم نفارسي أسياتي حاجة نيمتي أكني جي كبر هيه ها هوغا خنا أكيد نماس فهمي أسمان يا رب ناخذ كيس جاء أدبني دعائي كزير رب خداتن درا بتجي ربي دبتني درا رب فارسي سامبو ده حاجة يمتني هوغا الحمد لله عفته إهدينا كيس أتربي فارس جرت درا ولتهي قوتا بر نمولي أرامي وافقة كبر إيجنا حاجة أما أدب كنا جنين أدب دعائي تجنين
هاي أشجر قال لي فاتير رجيسي صلاة أوف جرتا بكر اهدنا الصراط المستقيم يا ربي نقول خرا دليراته نقول الاتهاج ما يا ربي أن يكون خرا التسبيح أقرب بمل ربي بيهو أقرب بين جالة تطهر راين هاجا يا ربي نقول صراط الذين أنعمت عليهم خرا وررق أنانيتي نبي في صحابة نمنين الله فرّا هرد فجر خنا يا ربي إساني خنّي أن اللي خرا قيلونا خنّي صراط الذين أنعمت عليهم خرا وررق أنانيتي نقول إني ربي نرق أناني نبي محمد في صحابة جنبر أها إني أردفتني سين أردفتوني إني فاشني سنجلايا تنجنا نبي محمد في صحابة فاتحة غيظة عدي سيني أسمت ورقة خنين الجيرانو تي مسلم توتا أكا الدنيا تي إني أردفتني إني جلايا تنجنان لكي أنا آدانين كبا آدان تي ينوجي إسلام ويتي وفتا نبي صحابة وفتا إسلاماتين وفتا بريفنان كي يافي بباقل غياس أنا مسلم أن إسلام ويتين جريهي وري نمبيني نبرا نياتا بغاتي وفتا بباقلا آدان تي إسلام مادا مي اهدنا الصراط المستقيم خراك كيلاتي خرا دريراتي نبجيلتي صراط الذين أنعمت عليهم خرا ورّي ركنا نيتي غتي فارتي تنان وردفقنوان جدا أها ولي قال لي خنيس خاوتك غير المغضوب عليهم خرا ورّي دلمون قدماتي غنتين ولا الضالين خرا ورّي جلتين لي غنتين يهودا نصارى غنتين أمنتي لفر جرتو قوتت وهم بني آدم جان هندرا خنا هند ديتين جرا يا رب خوجر خننتيني كم بان تدوبا خرا ور رب ميرو قفان بارا صراط المستقيم خرا قجيلاتي خرا ديريراتي نوجيلتي خرا ور جلتي خنتين جنان هند ديدي ديدي آمين وان جيسا اللهم استجب يا ربنا قبلي أن صلاة خيسا هي يهدينا جيت ما نتشر هنگت شفتوتي خن قدر قبرت خياتي جي هي رب ما أكنجي خنانا أن ربي قبرت خيانا فارسي فار الرحمن الرحيم فارون الرلميسي موتي قويا غلطا جيتو سني مجدني لقد سيجي ربنا أكنجي أنا ما أنا حاسمو كنا رانديمو جلال هي خارتا كنا رانديمو جي غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين قرآن ربنا لا فسيتي ديتين جلبة قبض هبقان جلبة قبض بكينجو رقمو تكتشخان أنفتو دادي ما بيكر صلاة بوتو كانوا بوتانجي أنفتو تين جلانا وجي جلتاني فوتات أمو جلبة قبض هي هبو جلبة قبض تكجو شعورا جيتش ملقا يمسانيني ما تذكر يادتو يا رب أكوان جيتو ديمتو أن قدنا خيتي فينجي أكوان أموري خججو أنا الله أكبر جي أنا خججو دي مسنين كدين خججو دي مسنين كدين ربي تفين خججي أنا أموري جتي كسينجي كسيتي هي سبحان ربي العظيم ربي خي ودادم كل ليسا وانسان ملرا هي كادو خنا أموري يغنى تيمي أنا كينو سبحان ربي العظيم ربي غيا فين خججا guddina rabbiitiifin gajja ana gumaan amma lallalla akkumaan akkana juuqeetti haasa waduun ta'an bobbaanti wargaa bifin kana guddina rabbiitiifin gajja Allahumma shahad yaa rabbi guddina keetii gajjuu xiyyaara ragaa ta'e akka guyyoona raaqee balame guddina rabbiitiifin gajji eenja'aan rabbiin yoona raaqee balame أن قدنا ربي تفين قجين جاء بومالي فكنا بوتينا بركاتنا فين قجين ها سمع الله لمن حمده قاجو أكيوجي من قيم رحمه الله ربي دقي حمد من حمده فارون ما إسا فارسي يجولا ليه كالسا سمع الله لمن حمده ربي فارون ما إسا فارسي دقي قيبل ججولا هي كان ينادي أن جلب قبلنا ريفو گجي والجوه في صلاة ركعة خيسة هنگان صلاة خيسة دورسيسا دنديتي ربي تينين دلقي إننا أيامو طولانتي أولو ساتينين دلقي جتو
دعائي غري خيس جرجان مال خجو دعائي غري خيس جرجان أكم خجو دعائي غري خيس جر لربي الحمد لربي الحمد فارو ربي خيافتهانا جتشون أكما ريفو أن تجرو سنو طلعوا لنساتي برقا أكسي قجي وجو خيسان أكام فاتحة خيسان كري صلاة خيسان نافد جسان واني دبريكون طلعوا لنساتي سمع الله لمن حمد أوغان جسان أكار ريفو قدين ربي تي قجي جسان ميكا صلاة يدد هو التيمي أكار ريفو قجي جسان ربي خيال الله في سينجي هبون جلبك أبدو كمينجي قدين ربي تي فين قجي أهنجي يا ربي رغانا تاي أن قدين خيتي قجي أجب هبون الجو أكا دبريخانا سيلا في سيه كان ما سمع الله لمن حمده جتو غنا على رأي ابن القيم رحمه الله أكا ربي بيسي سي الله أعلم دعائين هيك كان غرين أكاس جتو سنجي أكاس في كيسا كبتي طولي كاسي جئتي هاي قدين تي ماما هبون سجودا غرا لفابو ديو سبحان ربي الأعلى جتو ديو ربي غيام قل ليسا أولانا هاتي هبانا كاس جوزن أن أمري ربي تيف بدين ربي تيف هندافو جانا أني رب ما فجوه يخنا نافقا أكنمان نتولجا أكنمان ناملا جيجي يا ربي أنا أكنمان ناملا أكن أمري ربي تيف جوه يسن بدين ربي تيف جوه يسن قام يخدير مخنان أكس جيه موفج أنا منتنا بوباكنا رانجي أبيكت قامانا كنان دلقا قلبي دانا كنان رانجي وكان سجود مالين جانجي أني قدين ربي تفقجو مان قبا أمري ربي تفقجو مان قبا خنمان نافقا أكنمان نطل جي أكناني أن أكنا في كنان ناملاكم خن ياد قلبي ساتي بوبا ذكري وانجو سنكيسا قام ساتين وقا دلقو كنا في كنا رجل سجود الرجل ما قلت بيا سجود الرجل دعائي غري خيسا رواية غري خيسا وقو سجود الرجل ديبتي ربي اغفر لي تراستي يجوج يا ربنا أرارمي يا ربنا أرارمي أني تيا يو أترى دبرت ملي وان تلتم قبضو حال خيا أرارم خيتي ملي وان هنتولو جتشو أني أكرمان نتولشا أو تيجيو أترى دبرت ملء هنجرتو جتشو داجي واني رد قالي سنقبو وانكي من دبرزي وإبادة ساتي في خير دلقوخنا واني حالك يتولشو يو أرارم خيتاتي ملء هنجرو جتشو داكو ربي اغفر لي يوسف روايات عن التمو في سنن الأربعة ربي اغفر لي وارحمني واهدني وعافني وارزقني أكنجا خنيز نجرا أجر ده هو سجود الرأول جيسن هو سجود الرأتاو بين سجدتين سن هو تاو أكم جاء أيونا أرارم تملتي يجيتو يا سجود خيسا كم جاء أنا كنوافي نومي أكنا نطول جاء هو جلبك واتو كم جاء قدنا خيتيف قدجو رترغانا تي هو سجود الرأول جو مال جاء هو جلبك واتو الرأول جو مال جاء أكد برخون رحمة خيتين تي غلط ربي تي وان دبرخان ربي الله فسي فاتحة أكنا فتة إرندي بوغا ترافو سجود ركعة فتو فين ديما ما تنافي ما التحيات النافي أكسي تجيب سجود لما فا أكما خدواتي غنا هبغاني في التحيات تاف التحيات الملك هي كانسا موتما ربي فتار جتودا قاموسني ختام اللغة أكليا ابن القيم رحمه الله كي يمو وتوكل على الحي الذي لا يموت أبد جراتا التحيات الحياة الدائمة الأزلي أبدي زلالم جراتا التحيات جنون زلالم والصلوات والطيبات والصلوات صلاة نشنا وقيل صلواتكم جميع العبوديات قالوا ابن القيم رحمه الله شفت عباداته رب ما في والطيبات من الأسماء والصفات والأفعال والعقائد والأعمال
واني غاريتي سفرة مقرة غارم ونما جنو تنم ربي رب ما فقطاتي إن الله طيب لا يقبل إلا طيبني أما التحيات خلق روحها هو كسيت يسوسا أكنما ديرك أمان فيدني فولا موتي وفي خبجا تحياجا أغرتي بدنا ربي دينا كرب ملت كأنك بين يدي رب العالمين أكوان فولا ربي خيتي جرتو أكنما كأنك ترى وحديث نكون أكنا جابر أكسيت تايت هيكا التحيات وان قرأوا خنرا جيرون زلالم ربي في جتورا والنقاقارين والطيبات والنقاقارين هند رب ما في جتورا صلوات الخمس صلاة شنن رب ما في جتورا ربيتو حقق أبا ربي الدبتماني جئ أكوار ربي أركو أشهد أن لا السلام عليك أيها النبي هقاجو نجاي نسرت هاجراتو يا إرجما خين هقاجو يا نبي إرجما بزيجو أكوان نبي محمد أركو سلامتا خنا نبي أكوان إسا جلادي بسو هي حقيقة أكسيت خيرين الرب مليه من قبرو داكم خراخيت الران نجيه غلطومي أكجيتشو تي خيسك وقبارتو غاما وان دبر خنا أكبوتو خيري دلبو في نما دلشيسونيس خيري نما قبش سببا وما ربي والبرسيسو تيني صلاة خيسة دبتمي إبادو ما ربي تو مكان كي دبتمو ملين تهيني جي شافعين هي خون چالما يا علمي تيجي خيري ربودتا خيري والبدسا جزاء نمني خيري رتي ولي لفايكم نبي محمد رنجا رحمة بوسونسون سبب نسامالي جنان خون جزاء نما خيري نما لفايتي نما هندا أكاسي قياسان فهمي أنغرب بالراسي خير نكبتا أجل هيا بو سبب نبي أسيد دبتميف والربي والنبر سيفتيس جزاء ربي سياخا فلوي تويكا غلطوما نمانجتشون خراب ورمسان الدنيا رك حنو رتي وجرات هاي ربي نبرسي سورة مالي في ننجن نسنا نما أفان نغانا دبتين غلطومي جتشو يوجرات نما ربي نبرسي سيني مالي في ننجن نسنا بوك دبين قياس مانو نما ملاوي تاتيك تولي أكسر الديبي نبي نما أكس جو إساجو ها هقاقنا فتح أشهد أن لا إله إلا الله جزيجو من فوق سبع سماوات سمي تربن الراقبه ها من العرش عرش الراقبه إلى ما تحت الثرى هنگدتشي تربن جلد تكون جرو قبر ما رب ملك من العرش إلى ما تحت الثرى عرش الراقبه هنگسات ثرت هنگدتشي تربن جلد قبر ما تكون جرو يجو التحيات كسي جرتا أشهد أن لا إله إلا الله هي تك ربي ملك وحده لا شريك له إنه منجر هيا أبو أكره كس جزء سنة قراري أكسيت نجا رحمة نبي ربوسه دعائي رواني سلافه خدته أكسين سلامتا أقول ما تسمعون وأستغفر الله العظيم من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور. الحمد لله الواحد القهار الصلاة والسلام على المصطفى المختار وعلى آله وصحبه ما تعاقب الليل والنهار أما بعد ركعتك فين صلاتك يقوتك المبوت أكيد ستة مشاهد بوتا جا تنمني صلاتك يسا قلبي دام بباد أن تقوق أبوجد جام كوني دقيقة جام تهوشن وانا رافو ترى دواتي هبوني في صلاة ساخيسا بكين نتف بربادو خيلالي جتو بوتالي ترى دواتي الإخلاص صلاة خنا ربي في جج خنا بوجه الله الله أكبر خلما فاتت المتابعة نبي محمد جلديمو صلوا كما رأيتموني أصلي أكنا صلاة غرتني صلاة ذكري سوهينا دابتا
هي صلاة نبي صلاة نبي صلاة توقف خلما فا تكفى ربي في جيتش توقف لما فا صلاة نبي صلاة متابعة الرسول جان لم إني صدفع النصيحة عبادات خيستي تلشو بريتشو يادو افدرا باسي دامتي اتقان أكنما اتفرجت يادا برجراته قلب برجراته الإخلاص لله بودر الدين النصيحة إرادة الخير للغير وان هنتان مشان تان رب تنرجو أبو وان دعا بختي نما خبجاتي نيرجتني جيجان تقوى سلفا ورد برخيسا سلاني البان قلب برنجره مشا دوتي نما إرجو جيجودا جي روحين نما روحين صلاة قلبي دا أكنا بودا هي خصدفا تلتو بريتو برجرات وابدا سدي إني أفرفا إني أفرفا النصيحة والإحسان ومشاهدة المنة أن أصحابتكم فضل الله طلعوا لنا ربي تنين أصحابت الجراء كخيال دونتي بغان أسجي أصحابت بغان أكتر هاتو منانتي غلط ربي أصحابت خيال خنبوديتي كما تقول الشنجي هايو إني شنفا مشاهدة التقصير أني دابدا خناف حقنقون أكرب فكاتو أكنجرت حقنقون أنيمكن إبادة ربي ملت وانقون هم نددباتي يا ربي هي الإحسان المراقبة مالي كأنك تراو إني جافا أكا ربي نأركار دابتو هي قام في غنا واجهان كنا ابن القيم جاء إغاثة اللهفان من مكائد الشيطان هي واجهان كنا بكجان كنا أبقى الإخلاص والمتابعة والنصيحة والإحسان ومشاهدة المنة ومشاهدة التقصير واجهان كان بوبا صلاة ساخيس أكسب دابتا ربي إن أركارة توبا دابتو سن فتح نوخنما خطوك چمانا فسرغنا وما تنبوتو ربي دجين تربة سمين تربة تكافي تكيبدون أمنامة البشري بلني سيدا فردني سي أمنامة البشري دجين تربة نكنا سمين تربة نكنا كرسي غيزتي أكشلنجي تربة دري الدنيا رخا يمتي كرسي تون خواني سي غيزة جروجي أرشي غيزة جزي خايمتي أكره ودجين تربني في سمين تربن كرسي غيزة فكا كرسي غيزة فكا تسني أمارشي غيزة فكا تني وما ربيتم قوتمتي ولمتو حرك ربي غيزتي كخردلة في يد أحدكم أكفري مدار رافو حركتكو غيزني غيزة كتاتي قدنا موما داكو بقباتي أكربي ملتي الله عالمي حرك ربي غيزتي كنجان جرتي أتفري الرئيس جرتي النقيم ما أد درء تعارض العقل والنقل كتاب سنرد ولله المثل الأعلى وهو العزيز الحكيم أكسيني قلبي ريادتي الله أكبر أن فول ربي تنقبت الجرا يسمعني ويراني ندقيا ناركا أسرت قام في غنان بوتا جهان بوبا خيزت بك جهان كان جراتو قوا ركعتو كجريبو صلاة سابوت الشنن أكسد كتا اللهم يا ربي هي هم تتفيدهم قلبي سي هركا قوا
خيادم ببه في ختيادين أبي هند توفيق سيك النافي اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات وآخر دعوتي أن الحمد لله رب العالمين. أقم الصلاة.